السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. يسمح لنا على هذا الغياب الطويل، شحال هادي ما لحنا شي فيديو ولا شي vlog في القناة ديالنا، على حسب الظروف ديالنا وصافي، اللي ما يسمحش نقول. هذا مكان ياك كلشي بخير، اموركم هانيه، بخير وعلى خير، الصحة بخير، كدوزتوا الصيف ديالكم بالصفوطات بهذا الجو ديالنا الزوين. ايوا الحمد لله والشكر لله على اي حاجة. كما كنقولوا الصيف كاين، الصيف كاين الصهد، راه عادي، راه الصيف ضروري كيكون شوية الصهد، والحمد لله على كل حال. كل اي حاجة راه كتجي في وقتها راه زوينة، غير الا ما جاتش في وقتها اللي ما كتكون زوينة. ايوا كما كتشوفوا معنا جينا نشاركوا معكم واحد ال vlog، مشينا لواحد المناسبة عندنا في البلاد. ايوا حنا دابا شادين الطريق غادي للبلاد، غادي المهم كما شفتوا في الاول راه نهار الحنة داروا تونسوا البنات بيناتهم، اللي كانت العروس كتنقش، تونسوا بيناتهم وضحكوا ونشطوا. هذا ما كان الخوت، راكم كتعرفوا العرس ديال البادية كيكون زوين ومتواضع، والله كيعجبني انا العرس ديال البلاد بحال هكا، كيكون فيه النشاط والضحك، كتضحك شوية، كتفوج، كتبدل الجو، كتلاقى مع العائلة، كتفوجوا بيناتكم، تضحكوا بيناتكم، تونسوا بيناتكم. ايوا الله يدومها فرح وضحك ونشاط يا ربي، امين يا ربي. المهم كما كتشوفوا درنا لكم واحد الليلة تشوفوا زعما الاجواء عندنا في البادية، وتشوفوا الشكل ديالها كي داير، تبارك الله زوين، الجو ديالها زوين، زعما الجو في البادية كيكون زوين تبارك الله. الناس كيفيقوا بكري، كيفطروا بكري، وتلقى الجماع، والمهم شحال من حاجة. راه البادية كتكون زوينة، وال calme احسن حاجة هي ال calme، كاين تما غير صوت ديال العصافير، ما كتسمعش لا صداع لا تلوث لا والو. امي لطيفة ملي كدير لكم bye bye. ايوا هذا ما كان الخوت. كما كتشوفوا هذا الطعام ديال دارو فورو، دارو الطويجنات، حيت في البادية كنديرو طويجنات والطعام حلوة واتاي و dessert. هذا ما كان كما كتشوفوا راه مي لطيفة نيت اللي فورات هنايا، هي اللي كتفور، قدات الطعام ديالها وقدات كلشي ديالها وحطاتو. ان شاء الله يكون كلشي موجود ومحطوط، غير تبدا تذكي الناس وتحط صافي. المهم هذه المرقه ديالها راه هي تبارك الله ما شاء الله، راه كتبان من اللون ديالها تبارك الله زوين. ايوا هذا ما كان الخوت، كنتمنى يعجبكم ال vlog ديالنا. الجو ديال البادية بزاف في العشية كيكون زوين، مع الصباح راه كتكون الشمس ما كيبانش بزاف الجو زوين، ولكن في العشية ملي كتمشي تروح الشمس كيكون واحد الجو زوين، تجلسي تما حدا الباب وداكشي. هذا ما كان الخوت. المهم كما كتشوفوا هنا هادو هما الطويجنات، كيجيو يا سلام تبارك الله، واحد البنه فيهم تبارك الله ما شاء الله. بصح الله يعطي الصحة لهذا اللي طيبهم تبارك الله، نيت ولد خالي اللي طيبهم تبارك الله ما شاء الله عليه، الله يعطيه الصحة، داكشي في المتناول تبارك الله، لا مذاقا لا شكلا، داكشي يا سلام تبارك الله ما شاء الله عليه، الله يخلي ليه صحيحته ويخلي ليه وليداتو. ايوا هذا ما كان الخوت، كنتمنى يعجبكم ال vlog ديالنا والعرس ديالنا المتواضع. الله كلشي عرفتي، الحاجة اللي زوينة كانت بسيطة كتكون زوينة وحلوه، ما قوة الصداع داكشي راه والو. هذا ما كان الخوت. المهم هما الطويجنات ديالنا تبارك الله ما شاء الله كيشهيو، حتى واحد بنا فيهم، خاصكم تجربوهم تشوفوا المذاق تبارك الله ما شاء الله. وفوق الفخر نعم سيدي، داكشي كيطيب على خاطر خاطرو. تبارك الله ما شاء الله، الله يكمل بالخير كاع اللي ناوي شي حاجة في خاطرو، ولا يكمل على العروسة ديالنا بالخير البنين بالرفاه البنين، ما كيفاش كيقولوا ليها. المهم كما كتشوفوا كلشي تبارك الله ما شاء الله جا موجود ومقاد ومحطوط، غير كتوصل الوقت ديال الماكلة كلشي كتحطو في الوقت ديالو وباقي سخون تبارك الله ما شاء الله عليهم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في القناة. وشكرا لكم بزاف على متابعه الفيديو حتى الاخر، كنتمنى يعجبكم، وان شاء الله المزيد من ان شاء الله نشاركوا معكم كاع الفلوقات اللي كنديروا هاد الايامات ان شاء الله يا ربي. ويلا الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. يلا الله يعاونكم، السلام عليكم، bye bye.